تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي جبنة مجدلة أو مشللة حسب إيش المصطلح اللي أنتم بتستعملوه. أنتم شو بتستعملوا ببلدكم؟ احكوا لنا بالكومنتس اللي عندكم. هاي هون كاستين شاي، شوية خبز، وأحلى جبنة مجدلة بتحبوها هي سترينج تشيز أو تويستد سترينج تشيز اللي بسموها. وقبل ما نبلش بس بنحب نحكي لكم إنه الوصفة بصندوق الوصف تحت الفيديو. في كتير عم بيسألونا عن هذا الموضوع، هيها تحت، انقروا تحت بتلاقوه. وراح تعجبكم إن شاء الله. بنبلش أول إشي لتر حليب كامل الدسم، ويفضل يكون هذا طازة ومش فائق البسترة أو أولترا باسترايزد. بحثوا عن أولترا باسترايزد. بسترة ما في مشكلة، بس بسترة فائقة مش كويسة. بنرفع درجة حرارة الحليب هون من 43 ل 48. يعني أحسن إشي 46 درجة مئوية. وأول ما توصل تطفوا النار ومنزيد 50 جرام من خل أبيض. هذا اللي راح يكبتل هلأ الجبنة على بعضها. الجبنة هاي حلاوتها بالقوام تبعها، لما تاكلها غير، هي قريبة من الموزاريلا بس القوام تبعها غير، زي كأنه هيك خيوط، كتير زاكي. وهون عم مرتي الحلوة عم بتفرجي المعلقة الجديدة، الألوان الحلوة هاي من صاحبيتها، وبدها تفرجيها لصاحبيتها انه هي عم تنحط بالوصفة. هاي والله كتير حلوة، ألوان ظابطة مع الحليب كتير كتير. هلا بتلاحظوا انه بعد ما حطينا الخل ما عم نحرك، بس عم من فوق لتحت عم نضرب السطح ومننزل شوية بالمعلقة. هذا راح يساعد على التكثيف وما يخرب القوام تاعت الجبنة. راح نحط تقريبا 10 دقائق. هي مساهمتي بهذا الفيديو اني حطيت تايمر 10 دقائق مشان نعد عليه. بس تخلص هون العشر دقائق بتشوفوا كبتلت الجبنة على بعضها. هلا رح نصفيها أولا. شوي شوي، مرتي بتحب تشتغل شوي شوي، كانت تقدر تطلب مني اني امسك الطنجرة واحطها كلياتها، بس هي قررت انه هيك احسن. ما حكيتش اشي انا. ولازم نهتم انه نصفيها 100%. المي اللي بتنزل من التصفية هاي امسكوها واحفظوها وخمروها بالثلاجة مشان تقدر تسووا الجبنة الشركسية زي ما مكتوب، زي ما موجود هلأ بالرابط على اليمين فوق بفرجيكم اياه. احنا بنحاول نستعمل كل اشي اللي بنستعمله واللي ما بنستعمله هلأ كله بنحاول نحافظ عليه لليوم اللي بعده. هلأ في ناس بحب الجبنة الشركسية، في ناس بحب هاي الجبنة المجدلة. أنا مثلا أبوي، حماي، ابني، كلياتهم من أنصار الجبنة المجدلة. أنا ومرتي وحماتي وأمي وما بعرف أختي وأخوي شو، بس المهم إحنا الجبنة الشركسية أكثر. طبعا أنا بحب أغير يعني كل فترة وفترة. مرتي بتحب نفس الإشي، كل واحد عنده شغلته. هلا بعد ما تصفيه بدنا نحميه. بتقدر تحميه بالمايكروويف زي ما شايفين هون 20 30 ثانية رح يكون حامي. ومشان هيك بفضل انه مرتك تسوي هذا الشغل، لانه هي بتتحمل اكثر منك. بدل ما تقعد توعوع انت، هي بتسويه بدون ما تعمل اي مشكلة. الطريقة الثانية انكم يعني تسخنوها برضو بالمية تاعتها، بس الميكروويف اسهل. هلا طبعا الميكروويف في اوقات تزبط هاي الشغلة، اوقات لا. الميكروويف بس للعلم بيشتغل على المية اللي موجودة في المادة اللي انت عم بتحطها. فطبعا هون رطبة ما في مشكلة، واحنا بدنا اياها شوية نطلع المي منها. هلا شوي شوي شوف قديش قاعد بتلهلب. شوي شوي بتمط وبتعمل زي خزق فيها. بترد بتمط، بتطوي مرة واحدة، بترد بتمط، بتطوي كمان. فكل مرة انت عم تطوي عم بتسوي هدول الخيوط والأنسجة اللي هي بروتين الكيسين. طبعا مشان هيك ما بنخلي الحرارة تطلع فوق ال 48، لأنه بعد هيك بتخرب هاي الروابط وبيخرب عنا المط اللي عم بتشوفوه هلا. طبعا كل ما مططوه أكتر كل ما كان في الخيوط أدق وأكتر كثافة. هي هون هلا نبلش نلفلفهم لحتى تلف كلياتها على بعض، وبتمسك واحدة من الجهات وبتدخلها بتمط شوي صغيرة وبتدخلها بالخزق هذا. وهذه هي الجبنة المجدلة. طبعا شوف ايديها كانوا ابيض صاروا احمر، كله فدا ابنها، وطلع برضو اخوها بحب الجبنة هاي. هلا الطريقة الثانية بتقدر تسويها، تمسك موزاريلا، بس لازم تكون موزاريلا مش مصنعة بشكل كثيف، يعني فيها لسه مية مش ناشفة. الموزاريلا الناشفة ما راح تزبط، لأنه بدنا نعيد تشكيلها. فبنعيد تشكيلها بتحمايتها. هاي بتشوفوا انه هيك بتبلش تدوب شوية على بعضها،
وبتصير تقدر تدمجوهم مع بعض وتسووا كتلة واحدة من الجبنة زي ما شايفين هون. وبنشتغل احنا شوي شوي، ما تحط النار عالية، خليها متوسطة، وبس بدك تقلبها على بعضها لحتى كلياتها تصير ممزوجة ببعض. إذا ما عم بتصير هيك معك معناته لسه ما وصلت لدرجة الحرارة المناسبة. والله عندها يعني عندها صبر. أنا بكون أكلت الجبنة وروحت بذاك اليوم إذا هيك الشغل اللي لازم أسويه. بس زي ما قلنا لكم في ناس بحب المجدلة وبحبوا خاصة يأكلوها هيك، يقطعوها الخيوط خيط خيط يأكلوها، بتسلوا على هالموضوع. في ناس بعيش مشان يأكل، أنا باكل مشان أعيش، وهذا الفرق بين نوعيات الشخصيات في العائلة تاعتنا. المهم هلا هون بنضل نطوي على بعض لما توصل نفس القوام اللي شفناه لما طلعنا الجبنة من المصفاية وصارت تقدر تشكلها انت بالشكل المناسب. بتسمي باسم الله وتحط ايدك بمي باردة مشان ما تنحرق، وبتمسكها وبتحاول ما تصيح. طبعا هذا بده محاولات كتيرة، بس نفس المبدأ. بتعمل أول خزق بتطويها على بعضها، بتعمل الخزق كمان مرة أطول، بتمده بعدين بتطوي، بتمد وبتطوي لحتى توصل للمرحلة اللي بدك إياها للخيوط. وطبعا لازم تشتغل هذا الشغل بسرعة، لأنه إذا بردت خلاص تبلش تتقطع معك وما راح تمط، فلازم بسرعة تشتغل الشغل وتدير بالك على هذا الموضوع. فإذا صارت تتقطع اعرف إنه درجة الحرارة كانت نزلت كتير بسرعة، ولازم ترد تعيد الموضوع إذا بزبط معك. هلأ بعد ما تخلص بتحطها بمي باردة، نفس الشيء بالمجدلة الأصلية. هلأ هون بس الفرق إنه حطينا شوية ملح للي بحب الملح، وحطينا برا حبة البركة اللي هي يعني السمسم الأسود، وعم ندمجها مع الجبنة، ونفس المبدأ بنشكلها ما في أي تغيير. مش الكل بحب حبة البركة، فدير بالكم لما تحطوها، يعني تحطوها للناس اللي بيحبوها. في كتير شغلات بالأكل الواحد لازم يدير باله لحسب مين عم باكل النتيجة النهائية. فنفس الاشي بتمط وبدك تخلص الشغل بسرعة، بتمط بتطوي بتمط بتطوي بتمط بتطوي لحتى توصل للمرحلة اللي بدك إياها. لما تصير تحس إنه دول الخيوط بدهم يقطعوا بتعرف إنه خلص الوقت تبعك، ما عندك كتير. طبعا هون الشكل غير عن الشكل الأول، بس لأنه بنحب نغير نعطيكم أشياء تانية. نزتها مي باردة لحتى إحنا نحط مي باردة ونتركها لتاني يوم. هلا بتشوف هون ابني مكيف، هذا شغله طول النهار ماسك الجبنة خيط خيط. بابا معلش اكل جبنة، روح خيط. بابا ماما بصير اكل جبنة. طبعا ليش بسألنا؟ لانه بفكر انه الثاني ما بيعرف انه عم بخلص الجبنة كلياتها. وبعد ما خلصوا طبعا نص الجبنة راح لابني ونص الثاني لاخو مرتي، برضه بحب الجبنة، هيك طول النهار قاعد بمزمز على هالجبنة. شايفين هاي بتطلع بتأكد انه المصنعية الجودة تاعتها كانت 100% ولا لا. وهي هون بتحطها مع شوية خبز، كاستين شاي، وعرقين ميرمية اللي حماي قاعد بزرع لنا اياهم بكل اشي ممكن تزرعوا فيه، حاطط ميرمية. هو بالاخير يعني راح يحاول يخلي كاليفورنيا تصير تصدر ميرمية كالمنتوج الاول إلها، انك تقدر تحل اي اشي بدك اياه بشوية ميرمية وجبنة مجدلة وصحتين يا شباب.